هاي كرزاتي، كيفكم؟ شنو اخباركم؟ فيديو اليوم راح تكون عارضات ازياء. فقبل لا نبدأ الفيديو لا تنسوا ال like وال share وال subscribe وبس. يلا guys، اكلكم شغلة بس لا تضوجون، راح امسح هاي الشخصية لان انا ما عندي غير بس ثلاث شخصيات واريد هذني ثلاث شخصيات للمسابقة. فاليوم ما راح نجي هواي للاستوديو مالتي، فبس يلا نبلش. طبعا guys، نسيت اقولكم صاحبة المسابقة هي بسمة. فبسمة احبك كثير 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 كثير. فبس يلا نبلش. guys، تعالوا نعرفكم على الحكام. هنا كاميليا، كاميليا هاي حكم كلش كبير بلعبة Avatar World، وهي أشهر فتاة بالمنطقة، يعني مو بالمنطقة، بمحافظتهم. هاي سمر، سمر هي فتاة متواضعة، همين حكم، بس حكم cute بس صريح، يحكي اللي بداخله لأي شخص، يوثق بأحد يوثق بي يعني هو. بس هذا تعريف سمر. وهاي كلارا، كلارا هي كانت قبل متسابقة بس دخلت دورة وصارت حكم. هم هي متواضعة وهي مشهورة بس بمنطقتهم. فبس يلا تعالوا نسوي أعرفكم على المتسابقين. طبعا guys، هاي سارة، فتاة يتنمرون عليها الناس، بس هي بداخلها مقهورة وضايجة، ولكن هي محبوبة، قلبها أبيض وبعض الناس يحبوها، واسمها سارة قلت لكم. هاي كالورين، كالورين فتاة محبوبة بين العالم هاي، والناس أول ما يشوفوها يحبوها. وهاي لينا، لينا فتاة عادية تريد تدخل المسابقة، ونشوف منو راح يفوز. فبس تعالوا نكمل الفيديو. أول شي 10 دقايق، 10 دقايق ال timer اللي راح يجيكم. ف ثلاث ثيمات عندنا: الثيم الأول صيف، الثيم الثاني حفلة، الثيم الثالث شيء على ذوقكم. والتقييم راح يكون من 0 إلى 10. فيلا بسرعة ابدو التحدي. تمام، أنا راح أبدي. راح أول شي قالت أول ثيم الصيف. شنو آخذ؟ شنو آخذ؟ شنو آخذ؟ ثيم هذا حلو، الطقم، أخذ هذا الطقم. هسه راح أنزع جواريبي وألبس Crocs إذا أكو. okay، هسه راح أدور على ال Crocs، لقيته، هسه راح ألبسه. الله، هسه راح أروح أمشط شعري. اوه، نسيت، لازم ألبس اكسسوارز. اخذ وياي هاي الشفقة وهاي النظارة حلوة وهاي الجنطة، واخذ هذا، وبعد اخذ وياي هاي او هذا احطه بالجنطة. يلا خل اروح. اغير رأيي، ما البس نظارة، ما حبيتها. يلا خل اجهز نفسي، خل احط مثبت وجهي. بس كملت. قيموا look ي بالتعليقات. هسه دوري، أنا راح ألبس فستان اللي هو هذا، كلش عجبني. وهسه لبست الفستان، راح هسه ألبس حذائي وأحط اكسسوارات وأمشط شعري. طبعا هاي جنطتي، راح أحط لي هذا الطوق، وهسه أخذ حذائي، أنزع جواريبي، هسه راح أنزعهن، yay. وهسه رايحة امشط شعري. اوه نسيت، وهذا لبسي قيموه من 10 بالتعليقات. وهسه صار دوري. Look صيفي، look صيفي. اها، هذا حلو، هذا او هذا. هسه اجربهم واشوف منو احلى. Okay، جربت هذا وهسه اجرب هذا. حسيت هذاك احلى. وهسه راح ادور لي بلوزة. بلوزة اظن هاي حلوة، راح اجربها. Guys، راح البس الطقم مال البلوزة. Okay، هسه هاي الشورت راح البسه. طلعت كلش حلوة. وهسه راح البس عندي ثاني، واحد ثاني، هسه راح البسه واجربه علي. هذا الطقم راح اجربه واراويكم. حبيته اكثر من هذاك. هسه راح انزع جواريبي، شوراباتي، والبس ال shoes مالتي. كلش عجبني ال look. وهسه راح البس ويا هاي النظارة. ما حسيتها حلو فراح انزعها. وهسه راح البس اكسسوارز. تعالوا نجرب اكسسوارات حلوات. شوف هنا ماكو اكسسوارات. هذا اكسسوار حلو، حبيته. وهذا همين حبيته، متت. وهسه راح امشط شعري. وهسه اتجهزت. شوفوا look ي وقيموه من 10 بالتعليقات. كل احنا هسه خلصنا، وقيمونا من 10 بالتعليقات. وهسه راح ندخل لجنة الحكم. يلا يا بنات يا حلوات، خلص ال timer. خلي المتسابقة الأولى تدخل. أنا. Wow، حبيت، يخبل. شقد تقيمونه؟ أنا أقيمه 10 من 10. أنا أقيمه 9.5 من 10. وأنا 8.5 من 10. Okay، شكرا. عفوا عفوا عفوا، دوري. Wow، رهيب، مو مال صيف. ها، قيمو حبيبتي، مو مال صيف، ما عجبني. قيمه قد أقيمه؟ قيمة 7.5 من 10، 8.5، 10 من 10. كلش حلو، شكرا. أنا شقد تقيموني من 10؟ 100 من 10، 10 من 10، 9.5 من 10. شكرا. امشي يلا، قاعد يصيحوننا. يلا قسموا قسموا، انا حوقف هنا. الفائز بالمركز الأول هي لينا. Yay yay، أنا فزت، yay. مبروك، الله يبارك فيك. مبروك، الله يبارك فيك. مبروك، الله يبارك فيك. شكرا، عفوا. وهسه الثيم اللي بعده ثيم الأميرات. Okay. هسه راح نبدي من الأخير، لأنه أنا بس بالأخير راح أصير الأولى. فهسه راح ألبس لبس حلو، بس هالمرة ما راح أراويكم شنو راح ألبس. راح ألبس وأرجع لكم. طبعا أنا راح أسوي أميرة على ذوقي، يعني أميرة من خيالي. طبعا كملت look ي، وقيموه من 10 بالتعليقات. وهسه دوري، هم راح أبدل وأرجع لكم. طبعا أنا سويت هاي الأميرة، صبغت شعري باللون الأبيض، فعرفتوها هاي الأميرة اللي هي ألسا. فأنا كملت. يلا انتي، نسيت شنو اسمك. كالوري، كيلو كالوري. okay، هسه اني تعودتوا، راح اسوي واجي لكم. يلا. طبعا انا هال look عرفتوا يا اميرة، سويت اكيد الاميرة الصفرة هاي، ما ادري شنو اسمها. وطبعا هسه كل احنا كملنا وبس، يلا ندخل. اوه ما شاء الله، خلصت قبل ال timer. يلا واحد واحد يدخل، او اقلكم كلكم دخلوا نفس الوقت، يعني واحد ورا الثاني. okay، تعال وراي. يلا اكو. okay، عرفوا على الاميرات سويتون. عرفوا انا كالوري سويت اميرة اريل يمكن اسمها، هاي الصفرة تعرفوها؟ اي والله انا احبها، اموت عليها، فراح اقيمك 10 من 10، 9 من 10، 10 من 10، او اقلش 9.5 من 10. شكرا جدا جدا. عفوا حياتي، دوري. انا سويت اميرة من خيالي، يعني لبست فساتين وسويت هاي الأميرة الجاي تشوفوها قدامكم، اللي هي أني. حبيت بس مو من ضمن الثيم هاي كلش، فقيمة 8.5 من 10. شنو هاي؟ شنو هالخرابيط؟ 9 من 10، 8.5 من 10، قيمة 7.5 من 10. والله ما اقتنعت كلش. okay، انا عرفتها قبل لا تحكي، اموت على هاي الاميرة اكثر من اريل. عدل روحي. ألسا صح؟ yes، كلش كلش ما شاء الله تشبهيها، بس لو حاطة عدسات زرق تصيرين تشبهيها كلش. شكرا، كلش تخبلين ما شاء الله. 100 من 10، 100 من 10، 100 من 10. شكرا. أقولكم واضح الفايز أكيد بنات، واضح الفايز بدون شك. زعلينا أكيد أكيد أكيد، كلش حلوة. شكرا، عفوا. يلا الثيم اللي بعده على ذوقكم، بس استعجلوا شوية. okay، المرة أنا راح أبدي، أنا راح أسوي، عرفت هاي، راح ألبس ثيم النمر، كلش أحب النمر أنا، فراح ألبسه وأرجع لكم. okay، أنا كملت، بقيت على نفس تسريحتي، عجبتني فأنا كملت. يلا بنات روحوا. أنا كبت قبل. عذروني guys، ترى زعلت أنا، ليش جاي أقول guys؟ نسيت. طبعا أنا راح ما أدري شو أسوي والله الصراحة، فتعالوا ندور شنو نلبس، شنو نلبس. يمكن أو لا، لا لا هم لا لا، فراح أسوي والله أشوف هذني. لا ما عجبني الصراحة، فراح ألبس كأني عاملة بشركة، فيلا راح ألبس وأجيكم. طبعا أنا ثيمي عادي طبيعي، يلا كملت قيموا ثيمي. دوري، شو ألبس؟ والله محتارة. لا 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 لا، اوف ماكو شي. هلبس هاي البدلة وهاي وهذا. okay، حبيت ثيم بسيط وعادي، فبدل وارجع لكم. okay، كملت الثيم، بقى احط هاي والبس السوار. okay، حطيته، فبس كملت. يلا كملت؟ ايه طبعا، ايه طبعا. يلا خلنا ندخل، يلا دخلوا. ايه okay. اول وحدة تجي تعرفنا على نفسها. اني طبعا انا سويت مال مديرة اعمال تشتغل بشركة، وهاي مديرة اعمال او سكرتيرة. حلو، بسيط وحلو حلو. ها، نسيت اقولكم، هاي الجولة ما بيها تقييم. ليش؟ لان مو الثيم مزبوط، فعلى ذوقكم، فحبيت. حلو، شكرا. هاي وخري. انا ثيم الاسد او النمر، حلو، cute، حبيت، cute، حلو، حبيت الصراحة، حتى انا حبيت. okay، شكرا. دوري، انا سويت بدلة ولبست شي بسيط كأني رايحة حفلة او شكل طفلة. حلو، cute، جريء، شكرا. وبس كرزات، خلص الفيديو. احبكم هواي هواي، واحبك بسمة، واحب كل متابعيني الحلوين. بس bye.